ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل اكل لذيذه قوي، هي شوربه بانيه ورز، بس بطريقه مختلفه شويه. هنسخن معلقه السمنه بتاعتنا او حبه الزيت، ونكون غاسلين البانيه ومقطعينه، غاسلينه بليمون. ماشي. وننزل بيه على السمنه او الزيت او كده، ونحط عليه ملح وفلفل اسود وشوية البهارات والجنزبيل والحبهان، الحاجات الحلوة دي. آم، الشوربة ديت هي غير تقليدية او مش معروفة قوي يعني، بس انا يعني بقالي مثلا سنتين ولا 3 بعملها للبنات، هي حلوة جدا يعني. هي طعمها في الاخر بتبقى حاجة لذيذة قوي يعني، ما شاء الله. المهم هنشوحها كويس لغاية طبعا ما تشرب بقى المية ديت خالص، ونحط عليها بهارات فراخ وشعرة قرفة. إيه هي جاية من فكرة الوايت صوص او صوص الجبنة مثلا، يعتبر حاجة زي كده. إيه الاول انا كنت بعملها كده يعني، مثلا بانيه والبصل بتاعها ممكن فلفل الوان، وبحط عليها جبنة رومي او جبنة اسطنبولي ولبن، وخلاص على كده، وبتغلي وتستوي وتتقدم مع رز بشعرية، تبقى تحفة. جيت بقى من قريب مثلا من حوالي سنة او حاجة يعني، فكرت ان انا احط لها كمان خضار اكتر، بحيث ان هي تكون القيمة الغذائية بتاعتها اعلى يعني، وبحيث ان احنا مثلا نشرب شوربة، مش شوربة بانيه بس، شوربة بانيه وخضار. المفروض ان هنا بحط مثلا بعد ما خلاص اتحمرت هي كويس، بحط معلقتين دقيق. انا ما كانش عندي دقيق فحطيت معلقتين رز مطحون، محدش يعمل كده، بس لو ما عندكوش اعملوا كده عادي. جبت بقى ايه الخضار مشكل، اللي هو طبعا كوسة وبطاطس وجزر وبسلة وكده، وقلبتها مع الشوربة اللي هو البانيه والبصل والبهارات وكده والفلفل الالوان. عايزه اقول لكم ان كده في كمية قيمة غذائية فظيعة يعني. الطبق ده مع طبق الرز خلاص بقى، ولبن كمان، فبسم الله ما شاء الله يعني، فعلا القيمة الغذائية فيها تبقى عالية قوي. بعد اللبن بقى هنزود ميه كتير عشان بقى يعني مش معقولة هنحطها كلها لبن يعني. إيه ما شاء الله. بصوا، ولا شوربة دجاج ولا حاجة يعني، مش بنحطش عليها مرقة دجاج او ماجي او كده، لا، هو طعم البانيه مع طعم الخضار، حاجة كده تحسوها يعني ايه، لايت كده، حاجة صبحة كده، حاجة جميلة فريش ما شاء الله. بس بسيبها بقى تغلي على النار مثلا شوية، مش كتير برضو، وبعدين بتبقى بالشكل دوت. اول ما الاقي ان الخضار ابتدى يستوي، خلاص انا بقفل عليها وتبقى هي كده تمام. كنت بحط معاها جبنة جواها، بس انا يعني حبيت يعني اعمل حركة كده، فحطيت الجبنة فوق الوش. يبقى الاساسي معانا ان البانيه هو الاول بيتحمر في السمنة، وبعدين بننزل عليه ببصل اختياري برضو، وفلفل الوان برضو اختياري، وبعدين اللبن والجبنة، ده الاساس. حبينا بقى نحط الخضار، تمام اوكي، الناس اللي بتحب الخضار، الناس اللي مش بتحب الخضار تعملها من غير خضار خالص يعني، كفاية حتى لو البانيه واللبن والجبنة بس، هو تمام كده هيبقى حلو جدا. بس بالخضار طبعا انا محب الخضار، فهو كده بيبقى احلى، والقيمة الغذائية بتاعته اكتر. الف هنا وشفا على قلوبكم، يا رب تعجبكم. ولو عجبكم بقى يعني، يا ريت بقى سبسكرايب بليز. بحبكم، جزاكم الله خير.